بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم. أنا عايز أتكلم النهاردة عن مبدأ الوصاية. هل من حق أي إنسان هو يكون وصي على إنسان آخر؟ وهل من حق الدول إنها تكون وصية على دول أخرى؟ في الواقع إحنا ممكن نشوف إنسان وصى على آخر زي وصاية الأب والأم على الأبناء. بحكم إيه؟ بحكم القوة وبحكم العقل والقدرة، وإن الطرف التاني ضعيف وفي احتياج إلى التوجيه وإلى الرعاية. طيب، هل من حق الدول إن هي تطبق نفس المبدأ وإنها تكون وصية على دول أخرى؟ في الواقع إن الدول الاستعمارية هي فرضت وصيتها على دول أخرى، دول استعمارية، الدول القوية على الدول الضعيفة والفقيرة عشان تستولي على ثرواتها وتوسع حدودها وتبسط نفوذها. كل ده تحت بند التنوير ودعم الاستقرار والمساعدة، المحافظة على النظام إلى غير ذلك. أنا شايف إن من حق الدول فعلا، بعض الدول سواء الكبرى أو العظمى أو صاحبة الرؤية السياسية الواضحة، إنها تكون وصية على دول أخرى، طالما إن الدول الأخرى ديت جاهلة بثرواتها أو مستهترة بها وغير مدركة لعواقب الأمور، أو بيتحكم فيها قوى غير عاقلة خطرة غير ناضجة ممكن تؤثر على استقرار المنطقة. مثلا احنا شفنا ألمانيا بحكم رؤيتها ونظرتها للعالم كانت تريد فرض وصايتها على العالم والدول الاستعمارية كلها. وأمريكا وروسيا وغيرهم بيفرضوا وصايتهم على دول العالم والدول الفقيرة والضعيفة، بالأخص لتحقيق مصالحهم وابتزازها. طيب، بالنسبة للدول العربية احنا شفنا هنا مصر كانت في الخمسينات والستينات بتفرض وصايتها على الدول العربية والإفريقية، لكن كان هدف مصر التحرر والمساعدة والنهوض، وكانت بتتحارب. فطبعا ما فيش مقارنة بينه وبين الدول الاستعمارية. هي كان هنا الهدف نبيل. ما هو أنا عشان أكون أفرض وصايتي، يعني أكون صاحب هدف نبيل أو رؤية نبيلة، لازم أفرض وصايتي. فإحنا بنشوف الدول دلوقتي عندها فائض الثروة تستغلها في دعم الجماعات الإرهابية أو في تدمير الدول الأخرى ذات حضارة، وعاوز تدمرها، ماشي، بدافع الحقد وتخربها. طبعا ده كل ده منتهى الاستعمار. أنا شايف إن الدول ديت لازم تتفرض الوصاية عليه، زي المجنون أو غير العاقل أو الطفل. لو احنا سيبناه ان هو يفعل ما يريد ممكن ان هو يأذي نفسه ويأذي غيره. فبرضه نفس الحكاية كده، لازم الدول اللي هي عندها مثلا فائض في الثروة وعشان تحس بقوتها فبتخرب من غير عقل ولا رشد، فالدول دي لازم يتفرض عليها الوصاية السياسية. من حق الدول اللي هي العاقلة والدول ذات الرؤية السياسية الواضحة إنها تفرض على الدول ديت الوصاية السياسية، عشان لكي تغرد في الصالح العام وتعود إلى رشدها. مفيش اسمها حاجة في الحالة ديت، مش هيبقى في حاجة اسمها دولة ذات السيادة أو مستقلة طالما بتضر الغير. ماشي، زي الأب مثلا اللي هو بيفرض وصيته على أبنائه بحكم الحب والتوجيه والخير والصالح العام. ولو زي ما قلت، لو تركنا الدول اللي هي الدول تفعل ما تريد ممكن العالم كله إن هو يتدمر. فطبعا ده ما ينفعش. فاحنا لازم نفرض وصيتنا السياسية طالما ان احنا الرؤية عندنا واضحة والفكر قوي على الدول اللي هي لا تغرد في الصالح العام، ونوجهها إلى مصلحة المجموع ومصلحة الكل. وشكرا لحضراتكم.